السلام عليكم. رجعت لكم مرة أخرى مثل ما تشوفون هذه هي السماعة وكملتها وقبضتها على حسب الأصول. والسبب اللي كان هو مثل ما قلت لكم القطعتين اللي موجودة بهاي المكان هنا ولحمته. يعني لو تشوفوه هو بين هذا الجزء وهذا الجزء اكو منطقة تلعب هاي السماعة، تظل تلعب. هسه شوفوها ثابتة ما تلعب، يعني ما بيها أي حركة. شوفوها ما بيها أي حركة، عرفتوا؟ فاللي طلع انه هاي نتيجة حركة هاي القطعتين المختلفات فأدى إلى قطع هذا الواير. فأنا ايش سويت؟ جبت نفس قياس هذا الواير حتى لا ياخذ سبيس داخل السماعة، يعني لا ياخذ حجم، فتجيبه نفس القياس هذا. شلعت القديم، حطيت الجديد، وواير حطيته شوية إضافي على مود أقدر ألحم، أقدر أتحرك السماعة أحركها يمنى يسرى، عرفتوا؟ زائدا لحمت القطعتين اللي موجوده تحت هاي الغطاء، هذا الكفر موجوده. فصارت السماعه حاليا من كملتها وقبضتها شديت البراغي هذه تعرفون بعد انتهى، يعني بعد ما يقطع الصوت، فاصبحت بهالصيغه ورجعت جديده وكانما بعد يعني هستوها. عرفتوا شلون؟ ما بيها اي مشاكل، ما بيها اي شيء. وشوفوها سماعة حلوة وبلوتوث واتصالها جدا واضح وراقية. شكرا جزيلا، وشيروا الفيديو على مود الناس تستفاد، للي عنده مثل هاي السماعة على مود ليش يذبها حتى يقدر مثلا يصلحها بنفسه. شكرا جزيلا مرة أخرى وتحياتي لكم.